السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم عندنا برنامج تسوي شعار بنفسك، يعني بدون تصاميم، وبرنامج سهل وسريع. ندخل على البرنامج اللي هو اسمه راكبه، الرابط راح اخليه اسفل الفيديو. مثل ما تشوفون عندك هاي الواجهة، هاي انا مصممها يعني قبل، راح تطلع لك واجهة بيضاء. نجي هنا الاسم، يعني حسابك ما لا تسجل، يعني ما تحتاجه، تحب تسجل بيهن. هنا تقدم متأخر ما اعرف شنو اثنين. هنا عندك الزائد، ايقونات اللي يعني تعجبك، او مثلا هاي عندك الاف الايقونات، او مثلا تريد تكتب انت الايقونة اللي تعجبك، او مثلا ببالك مثل game، عفوا مثل هذا تعطيه بحث، العفو يقول لك ماكو، هسه يقول لك ماكو، ما عندنا هذا البحث. المهم نعطيه game، راح لك هنا عندك اي شي مختص باللعبة، الاف يعني مو واحدة واثنين. مثلا نختار هاي او اي ايقونة تعجبك، يعني مو شرط، اي شي ببالك راح تلقاه هنا. يعني شوية ما تشوفون. هسه عندنا الثاني هو، هسه نطلع من هاي الايقونات او الشي اللي يعجبك، يعني تقدر مو ايقونات، تقدر الاف الايقونات تحط سوا. عندنا هنا الاسم، اي اسم تريد، هنا تكتب الاسم اللي تريده، مثلا علي، نعطيه روبوتو، آلاف الخطوط اللي تعجبك. المهم أي خط نختار، مثلا هذا الخط، نعطيه edit text. ما يشوفون، طلعت، العفو السادس موجود كان. المهم عندك هاي الأسماء، هنا تعطيه، من تعطيه مثل هذا الاسم، هذا اللون تريد اللي يعجبك، مثلا هسه ناخذ هذا اللون. عندنا هنا ما أعرف شنو هاي، بس أعتقد شفافية اللون، اي الشفافية. هنا عندنا اللون يعني مالت الغامق او تريده هيك شي. المهم ما تشوفون عندنا هنا الثالثة، نطلع من text ال logo. ال logo هنا عندك قسمين، قسم بفلوس مثل ما تشوفون هاي، 5 دولارات، من 4.99، مو 5، يعني اللي تعجبك مثل اي شي ببالك يعني، او تريد free مجاني، تقدر يحمل. بس هاي عندك الاف، يعني مو وحدة ولا اثنين، اي شي يعجبك، اي شي ببالك تلقاه. مثلا تقدر يحمل، مثلا ناخذ هاي، هاي سوي وحدة جديدة، اكتب الاسم ذيك القديمة تروح، يعني تختلف عندك يعني وحدة واثنين. هاي ال text وال icon هذول تستخدمين تكتب الاسم، بس هاي لا تجي جاهزة، بس انت تحط الاسم انت غيره. هنا عندنا الثالثة importive، هاي الصور وما اعرف شنو. المهم هذا الشرح عن الفيديو.